السلام عليكم الاخوان. بالنسبة للناس اللي تيخدموا السلعة ديال الدريات les bottes، كاين هاد السلعة هادي راه نقية وفيها ثمن زوين، فيها les brodequins، فيها الصبابط طالعين، فيها سلعه نقية، ثمن فيها ثمن زوين. السلعة راه بحال ما مستعملاش، ملي تيدير هاد السلعة راه غتكون فيها تقريبا شي 200 pièce، تقريبا شي 200 pièce، والثمن راه ثمن زوين، راه فيها صبابط نقيين. هادشي اللي طالع الجلد، السلعة كتبغي الشتا هادي، الله يرحمنا. المهم راه فيها سلعة نقية، اللي بغى يخدمها راه ثمن فيها ثمن زوين، فيها الميني، فيها الطالع، فيها الجلد. هذا راه باقي جديد، هذا ما عمرو ما مستعمل، والثمن راه ثمن مناسب. راه تقريبا فيها بحال ما هادو مارشين هادي. الثمن راه ثمن زوين. غنخلي نمرة ديال التليفون، اللي بغا هاد السلعة هادي راه يتواصل معاه، الثمن راه فيها ثمن مناسب، فيها تقريبا شي 200 pièce، ما حاسبهاش ولكن تقريبا غتكون شي 200 pièce. فيها سلعة نقية، الطالع ديالها راه نقي. فيه بياسات قلال صغار بحال هكا. المهم بالنسبة للثمن راه ثمن زوين، يسر الأمور. المهم راه نخلي النمرة ديال التليفون اللي بغاها، راه كاينة حتى واحد خنشة باقا ما محلولاش كاع فيها.